في مقعد صدق عند مليك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان صدق الله العظيم. الفاتحة. दौरान तिलावत हज़रत अल्लामा क़िबला जलील अहमद फरीदी साहिब
इमाम व ख़तीब चक नंबर 41 DB तशरीफ़ लाए। आज के जश्न मौलूद काबा में और महफ़िल गौस-उस-सकलैन 11वीं शरीफ में आपको खुशामदीद कहते हैं।